حياكم الله، شلونكم شلون صحتكم؟ على كيفك على كيفك، ليش تاكل سريع؟ احسن لك هيك هسه تغوص. ولك على كيفك ولك. هذا بصل هم وياه. تعال ناكله وين شردته؟ تعال تعال بيوضة، ولو تنسى دقة مالتك ما انساك اياها، بس اقول خطية روح اكلي. الساعة اخوان قمزت على وجهي، خرمشت وجهي لحد الان مخرمش. شنو طيور اخوان؟ هاي الجوقة. شوف اخوان، شوف الجوقة ذيك ما تبين لكم، جوقة مال حمر. ما ادري انه زوجين، اعتقد انه زوجين، لان اذا ما زوجات الفحل يظل يضرب بالنثية، وهسه هي هم جاي تغر وياها، واثنينهم يغرون. ما ادري بيض ما جاي بيضن، اللي يعرفين خلي يقولنا ليش ما جاي بيضن. اعتقد بسبب الريش، لان هستوه جاي يطلع، جاي ينسل او نسل، بس النسل يمكن ريشه كبيرة بس بيها دم. لا هسه هاي ريشة صغيرة، استوها دا الشاط طالع الريش من الريشة، بعدها بيها دم. هذا خليتين مال السعف هذا هيك البارحة لقيته وخليته، وانا قلت خليه هنا عند هنا ياخذنه، بس شوف هنا لقيته كله يوقع جوا، فاستأذنته وخليته هنا بالحاضنة مالتنا. من على اساس يعشش ما اعرف شلون. انا طيور ما مكافرهن ابد. ذن الرزازي في حله هنا كلهن رزازي، لا مو كلهن، شلون واحد بيهن تار وواحد هنداوي والباقيات رزازي. لأن في حله رزازي. هذا الأول واحد، هذا كلش أحبه هاي في البداية. لأن بالبداية يا إخوان هذا أول ما جبته، هو صار له هواي، بس أول ما جبته بالبداية، كان عنده طيور تذكرونهم، كان عندنا ثاية مال هنداوي وذاكرة ونثية مال هذا، ف كان ذنج طيور جلدات علي، بس مو ما يدري بالجو يجي يفتر عنده على البيوت ويرجع يزبلن. فهذا خليته وياها 3 ايام 4 ايام، فتحت اشكاله كان شاكله، بس خايف منه. طلعته ثاني يوم راح طير ورا 3 ايام هذا 4 ايام، صاحبي جاب لي اياه وجه، قال هذا لقيته عند الجيران جبت لك اياه. فأنا الطير ضجت منه، من البداية أنا ضجت منه كلش، بس هسه من طيرته، من قصينا الشجرات وطيرته، الأداء مالته والطيران بالجو فشي رهيب. إن شاء الله يكملن جناحاتهن وراويكم مطيارهن. هو والهنداوي أنا بالبداية ببالي ثقيل مطياره، بس بعدين لا أبدعني صراحة، نجما بالسما، يقوم ما تبين ما تشوفه، ورا ما ينجمن انه بينهزمن. لأن بيناتنا بيضت الملكة من ساعة، يمكن ذاك الفيديو هسه صورته قبل شوية، نزل مال البارحة، يصير عليكم ما ادري اول بارحة. هاي بيضة الملكة قبل شوية بيضتها، فصارت عندنا ما ادري اول بيضة يمكن هاي مال الملكة، شو لونها يختلف، هو ليش بالزاوية لونها يختلف ما ادري، يمكن بس واحدة مال الملكة، واحدة اثنين، وهاي مال مينا مال اليوم. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. بس ما يبيضن يوميا، بين يوم ويوم. والملكة أصلا هسه قلت لكم هسه يلا بدت، فإن شاء الله ما تقطع تبقى. حياكم الله ورجعت لكم. لأن الدجاجات خلينا نجيب لكم اياهم من هنا. بسم الله ما شاء الله. الدجاجة البيضة هاي القديمة مالتي تذكروها كانت بس يوديك. هسه قامت دقاق، يعني البارحة دقاق مالتها قوي، البارحة اول بارحة خفيف، اليوم ما سمعتها، ما منتبه لها، بس البارحة كلش قاقت هواي، فيعني جاي تجهز بيض ان شاء الله قوة الله. والحمرا قلت لكم تبيض متقطع، كل 3 ايام ولا 4 تبيض بيضة، ابن النية مالنا علينا. بس اخوانكم يطلع الديك يشد ان شاء الله، الديك يشد، انا ما مجربه يعني ولا مر، لا صحيح يشد، هو شلون ما مجربه يشد الديك، يعني جربناه بيوضة بس نسيت بيوضة من كركناها شدن بيضاتها، بس الافراخ ماتن بالبيض، يعني كبار حجم كبير وماتن. هسه اللي يسأل يقول وين مينا؟ تعالوا نراويكم مينا. مينا كركت، بس كرك مو قوي، وان بس كون مينا ما تفيز لان بعدها مو كرك قوي. تعالوا بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا سمعتوا؟ حبابة مينا. بسم الله ما شاء الله، صلوا على النبي اخوان، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. رفع راسك خلينا نشوفك، ليش تستحين؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. بس البيضات اخوان مو هواي جواهر. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هاي اللي يريد يكرك الدجاج مالته يعوف البيض بمكانه، يكون بيض مكان ما يوصله لا مي لا، يعني ما يوصله شيء يأذيه، يخليه بصندوق هيك مثل هذا، يخلي له كرتون او حشيش ويعوف البيض ما يشيله، حتى الدجاجة من نشوفهن هواي تحن عليهن. بس ان شاء الله ولو لازم اشيل البيض هسه، يمكن لو نعوفه والله ما ادري، شيله لو نعوفه لحد ما تكبس. اشوفها اليوم اذا لقيتها كابسه كلش ما تقوم نعوف البيض جواها بعد هاي كثير، واذا شفناها لا والله تقوم شويه وتنام شويه نشيله لحد ما تكبس. يلا بعد شنو اخوان؟ هذا الميز بعد فارغ لحد الان، عندنا فارغ هاك شوفوا، بس ما ادري ما جاي تجيني فكرة شلون اريد اغير بيه كبر، اريد مولشة للطيور. الشاشة ليش؟ بسم الله ما شاء الله. اخواني لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى الفيديو عجبكم، اذا عجبكم سوونا لايك واشتراك. وتعليقاتكم الحلوة لا تقصرون بالتعليقات، لان اخوان التفاعل قل التفاعل بسبب القطعة اعتقد، يعني وقطعات يعني رغما عني انه انا قاعد اقطع كان ماكو محتوى، بس هسه ان شاء الله من هيك تصوير قوي. دجاجتي ان شاء الله قلت لكم اريد نبيع المرقيبه وذيك، فابيعهن وابدلهن، يعني اجيب غيرهن او اراوسهن. بس يعني يراوس، تراوس شو تقول له؟ تقول له ما يبيضن، اريد يبيضن، يقول لك انا هم ما اريد بعد. فنبيعهن ونشتري غيرهن ان شاء الله، لان تعبني حيل تعبني. هم مرقيبهم ذيك الحمرة جوا القفص، هاي جوزية تعبني كلش. فأودعناكم.